بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بكم في قناتكم اسمع واستفيد بسهولة. أهلا بكم في موسوعة الأعشاب الطبية. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جعل الله من داء إلا وجعل له الدواء، فإن أصاب الدواء الداء برئ بإذن الله تعالى. إن شاء الله. قبل كل شيء أحب أفكركم لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. قناتنا مليانة بالمعلومات المهمة. رجاء لا تنسوا الاشتراك في القناة، وأرجو من الله أن ينفعكم وينفعنا جميعا بما فيها. طبعا آخر فيديو كنا بنتكلموا عن عشبة الكوريس وأهميتها وفوائدها. النهاردة هنتكلموا عن بذرة الخلة. بذرة الخلة هي عشبة فيها مادة مضرة متبلورة تعرف بالخلين ومركب التسنجين، وفي منها نوعين: خلة بلدي وخلة بري. وهذه البذرة فيها مركبي الأمودين والأميدين في الخلة البرية. تستخدم هذه الخلة وتاخد مقدار 5 جرام من بذرة الخلة، ملعقة طعام، ويتم غليها لمدة 5 دقائق في كوب ماء، ثم تترك لمدة 5 دقائق، ثم يتم تناولها على دفعتين أو 3 في اليوم، ويقرر تناولها لمدة من 5 أيام ل7 أيام، وبذلك تساعد هذه الوصفة على طرح الأجسام الغريبة من الجهاز البولي. ومغلي بذرة الخلة الساخن مفيد في إدرار البول وعلاج المغص الكلوي خلال البول، كما يفيد في حالات حصوات وتشنجات الحالب والمثانة والربو والسعال وأمراض القلب. كما تستخدم مادتي الأمودين والأميدين في علاج التبقع الجلدي، في حين تستعمل أعناق النورات الزهرية كسواك لتنظيف الأسنان. وبكده نكون انتهينا من بذرة الخلة. أرجو من الله أن ينفعنا بما سمعنا ويعلمنا ما ينفعنا ويزدنا علما. وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع وعلى اشتراككم في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.